السلام عليكم. مرحبا بكم في التتمة ديال الجزء الثالث، استغلال النقرات الضعيفة. دونك كما شفنا في الفيديو اللي قبل، شفنا كافالي برون دي 4 وشفنا او برون اف برون او 4. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفو او برون دي 4. حاولت انا نخصص ليه فيديو، نخصص لهاد النقلة فيديو ديالها بوحدها حيتاش فيها ما يتكال. دونك على بركة الله نبداو. دونك او برون دي 4 ان الابيض كيلعب او 5. هاد النقلة ضرورية. او 5 كتمنع كافالي اف 6، في نفس الوقت كتمنع شي نقلة بحال دي 5 انك تسد على الفو، مثلا يلعب دي 5 او برون دي 5 وهاد الفو ديالك كيبقى ديما شاد لك هاد الدياغونال. وهاد او 5 خطيرة، يعني كتخلي كتضغط بزاف على لا تاع ديال الاسود. دونك هنايا الاسود كيلعب دي 6. دي 6 يعني انه وحيد اللي كهاد او 5، هاد اللي بيدخلي في او 5 لانه راه ضاغط عليه. هنا كتكمل او برون دي 5، ديما كتحاول تخلي هاد الكولون محلول حيت الروا ديالو في السونتر. دون برون دي 6. دونك بما ان الجناح ديال الملك ضعيف، يعني فيه بزاف ديال الخطوط ديال لي كولون محلولين، آه لا الابيض غادي يحاول انه، الاسود غادي يحاول انه يدير كروك، يلعب دون برون دي 6 فود، هيلعب فود دي 7 او غران روك. دونك انت خصك تصرف تلعب نقرة صحيحة، مثلا دام بخون دي 6 هنايا بوتي روك كتحاول انك تدعم لا تور ديالك باش انك تهجم، يعني على الملك ديالو في السونتر. هنايا كيلعب فو اسد ولا فوت دي 7 بحال فوت دي 7، نقولو فوت دي 7 انه يدير كروك، يعني الا مشي يتخلي دار كروك راه بالعكس غتكون الوضعيه ديالو احسن من ديالك. دونك فوت دي 7 باش انه يدير كروك. انت كتكمل تور او 1 اشيك، فوق ست يسد على الشيك ديالو. وانا ضروري خصك تصرف، تجاوب على نقلة صحيحة. يعني مثلا الا خليتي تدار الروك راه صافي، راه بالعكس هو راه غيدير لي كونتر داك، هو اللي غادي تكون على بوزيسيون ديال واعره ديالك. دونك هنا كتلعب كافالي جي 7، ارى ليا كافالي اف 7. يعني مثلا الا درتي روك كافالي اف 7، يعني كتفرشت كدير فورشيت. وهنا كاين هنا واحد النقله باش انك تحمي هاد الفرشيطه، كاين كافالي اش 6. كافالي اش 6 حامي لي هاد الفرشيطه هنا. وهو في نفس الوقت كيوجد انه يدير كروك دابا في هاد اللقطه، يعني كما قلت لكم. يعني اي نقله الى ما عنديش نقله الصحه راه يسكر، ما تخليه يدير كروك وغادي يجمع لك. كافالي او 6. كافالي او 6 اشنو طلب ليا دام اش 5 فو برون اش 6، يعني ودخل عليه. وكاين هنا دام، يعني مثلا كافالي او 6 راه كيما قلت لكم مدد ليا حتى الجي 7، يعني مدد ليا فو برون. هنايا اوبليجي انه ياخذ هاد الكافالي فو برون او 6 تور برون او 6. تور برون او 6 اشنو هو التهديد ديالك دابا؟ نفس الفكره، فو برون اش 6 دام اش 5. يعني هنا مثلا الا ما عبركش يلعب هاد النقله، يلعب مثلا دام 17 نقله ضعيفه غادي تكمل عادي فو برون اش 6 جي برون دام اشيك. يعني فيما دا لو ديالو، يعني جابوا لهنا جابوا مثلا الايفوت هنايا صافي راه لا هادي ضعيفه. هنايا الا جا الغوا هنايا كتاخد وكدير لي ماط هنايا. وإلا جا مثلا الغوا ديالو كتكمل عادي، كتلعب كافالي دي دو وكتدخل التوره الثانيه، وراه هادشي مربوح 100%، يعني ما فيهش مثلا نقاش. دونك هنايا الاسود تا هو خصو يتصرف، تا هو خصو يلعب نقلة صحيحة. يعني الا مشات تا غفل على شي نقلة راه هادي خصها تجمع دغيا. دونك دام سي 5 كيهدد ليك الفولي في السيكادر. يعني دابا مثلا دام اش 5 ما بقاش عندها اهمية، مثلا دام اش 5 غيلعب لك هادي، الا خديتي كاع عادي ياخدها يلعب دام برون دام برون سي 5 وطالب لك التورا وداير روك ولا عنده افونتاج هو. دونك هادشي هنا علاش خصك تلعب بي 3 حامل ليا الفو، وفي نفس الوقت كتوجد ليا فو ا 3. فو ا 3 كطلب ليا الضما وطالب ليا الفو اللي كاين مورا الضما. دونك هنايا افضل نقله تقريبا للاسود هو انه يدير كروك. اخيرا دار كروك، كتكمل على البلون ديالك فو ا 3. ارى ليا الضما، يعني الضما دابا ما عندهاش فين تمشي، الا مشات الى حركتي الضما ما ديري لي بياسا فافور. كيلعب كافالي بي 4. كافالي بي 4 سد ليك على الضما ديالو، على التزيد تاع الوزير. هنا كاينه واحد النقله زوينه، حاول تحبس الفيديو وتفكر فيها. دونك كاين هنايا دام او 1، ارى ليا الفولي في او 7، وفي نفس الوقت ضغط ليا على هاد الكافالي اللي في
اللي في بي 4. يعني هنا كاين جوج نقلات. مثلا لعب ليك تور اش او ان يحمي ليك الفو ديالو، في نفس الوقت هذا الكافالي باقي محمي بجوج البياس. هنا كتلعب سي 3. سي 3 طلب عليا الكافالي، يعني اوبليجي انه ياخذ كافالي برون. شنو هو التهديد ديالك؟ كتلعب كافالي تلعب كافالي بي 3. مثلا الا ما عبركش يلعب ليك مثلا بي 3 راه تجي تكمل. تقدر تلعب كافالي، تقدر تلعب كافالي هنايا، وتقدر تلعب الكافالي كاع لهنايا، هادي كاع حتى هي واعره كافالي دي 5. يعني صافي هذا الكافالي مشى. وهنايا يعني هذا بوزيسيون مربوحه، تقدر تاناليزيوها راه مربوحه هذا بوزيسيون 100%. دونك تور اش او 8 ضعيفه. غادي نشوفو. وهنا كاين النقله، هاد النقله اللي غادي اناليزيو. كافالي برون، كافالي برون سي 2. كافالي برون سي 2 مخلي ليك الضامه ديالو، في نفس الوقت ما تزيد ليك الضامه ديالو. انا خصك ثاني تصرف تلعب نقله صحيحه. هنا باينه تلعب فو برون سي 5، يعني طبيعي الحال اوبليجي تاخد الضامه ديالو. كافالي برون، وهنا تور برون او 7. تور برون او 7. وكما كتلاحظوا الابيض عنده قطعه زائده، يعني 3 القطع ضد 2 القطع خفيفه. دونك وفي نفس الوقت مدد ليا الكافالي اللي في او 1. دونك الاسود كيلعب كافالي سي 2، طلب ليك التوره. هنا اللي تلعب نقله واعره. كافالي ا 3 اولا، يعني كافالي ا 3 طلب التبادل مع الحصان ديالو. في نفس الوقت حليتي على التوره ديالك، يعني دابا تقدر تحيد التوره ديالك. وفي نفس الوقت مدد كافالي بي 5، يعني هو هنا اوبليجي انه ياخذ، يعني الا خدا هنا راه كتاخذ وتولي عندك قطعه زايده، يعني اوبليجي ياخذ التوره. هنا كتلعب كافالي بي 4. كافالي بي 4 اش كتهدد؟ كتهدد ليا فو برون ا 7 و تور برون سي 7 اشيكي مات. يعني هنايا كافالي بي 4 هنا كاين هنا جوج نقلات. يعني مثلا يلعب ليك، الى لعب بيك تور اش او 8. تور اش او 8 كيفاش تجاوب عليها؟ حبس الفيديو وحاول تفكر فيها. فو او 6 اشيك روا بي 8 فو برون ا 7 روا ا 8. هنا تور برون تور برون وكدير اشيك كافالي برون روا برون وكتاخد ليه التوره. دابا انت طلب في جي 7، وفي نفس الوقت هذا البيدق ضعيف. هو غادي يلعب مثلا يلعب ليك دي 3، يحاول انه يعني دابا راه يمشي تاخد ديتين راه غادي تخسر، يعني يمشي يدفع وغادي يجيب الضمان. دونك هنا كتصرف، خصك تصرف مزيان. تلعب روا اف 1 بي 6، يعني يحمي البيدق ديالو. ارا لي البيون، يعني هذا البيون مشى ليه. كافالي يلعب كافالي هنايا فو برون كافالي، وهذا بوزيسيون راه مربوحه. يعني لا بوزيسيون خصك تعرف كيفاش اناليزي مربوحه. عندك هنا جوج البيدق كونتر ان، والروا ديالك طلعو دغيا قريب للبيدق، يعني مربوحه تقدروا تاناليزيوها. دونك تور اش 8 قلنا ضعيفه. دونك افضل نقله هنايا هي شنو هي؟ افضل نقله هنايا هي بي 6، يعني كيحاول انه يحل على لو ديالو، يعني يمنع عليك هاد فو برون ا 7. دونك هنايا كاين بزاف نكون غادي نشوف هاد التور سي 7. هاد النقله ضعيفه بزاف، يعني كيجيب لو ديالك، كيحرك لو ديالو، وانت اولا مهد لك الفو تضطر انك ترجع الفو، وكيلعب ليك اسيس ارا ديال الكافالي. والكافالي شنو حامي؟ هذا الكافالي حامي التوره، يعني مشيتي حتى حركتي الكافالي راه كيدير لك التوره فابور. داكشي علاش تو برون نقله ضعيفه. هنا كتلعب فو بي 4، لان الاسود ديما عنده هذه الفكره ديال البيون باسي غيدفعو. يعني مثلا دابا فو بي 4 غيدفع لك دي 3، غيقول لك ارا دي 2، غادي يقول لك ارا دي 2، يعني هنا اوبليجي تتصرف. انا افضل نقله، اول نقله واحد النقله اللي كاينه فو دي 2، يعني كتمنع هاد الدزه. وفي نفس الوقت مد ليها فو اف 4 وتور برون سي 7 وديكوفيرت على هاد لوغو. يعني راه البوزيسيون راه بزاف راه مربوحه، تربحها تسد عينيك وغادي تربح هاد البوزيسيون. هنا كيلعب ليك جي 5. جي 5 كيمنع عليك هاد فو اف 4. يعني دابا مثلا شي نقله تقول لنا فو برون، هادي نقله ضعيفه غادي تخسر، يلعب ليك دي 2، يعني اوبليجي غيدفع عليك، يعني اوبليجي خصك تعطيه الفو. وتو برون راه هاد البوزيسيون مربوحه عنده، يعني فايتك بياسه ولا ما عرفتش بشحال باش فايتك. دونك قلنا هاد النقله ضعيفه. هنايا كتكمل عادي كافالي برون سي 7. كافالي برون سي 7 مدد ليا الفو اسيس، وراه هاد البوزيسيون راه مربوحه 100%، يعني تقدروا تاناليزيوها. يعني هذه هي هذه هي البوزيسيون اللي تقدروا توصلوا في هاد التفريع. هاد التفريع ديال
في هذا التفريع ديال اف ديال او برون دي 4. دونك حاولت ما امكن انني نغطي جميع النقاط المتعلقه بهذا او برون دي 4. يعني نتمنى انكم تستافدوا شي حاجه، وانتظرونا في الاجزاء اللي جايه. يعني غادي نشوفوا ثاني النقرات الضعيفه، يعني مثلا بحال اش 6 ولا بحال كافالي دي 4. غنعطيكم لي بلون كيفاش تلعبوا عليهم. دونك هذا هو الفيديو، نتمنى انكم تستافدوا شي حاجه. الى عجبكم قولوا لنا في لي كومونتير، وخليونا شي جيمو وداكشي. هذا هو الفيديو، السلام عليكم.